أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا। अरबी तकरीर पेश करने के लिए इसी मदरसे के एक होनहार तालिब इल्म मेरी मुराद अकरम खुशबुद्दीन से है। मैं आपको दावत सुखन देता हूं कि आप आएं और अरबी तकरीर पेश करें। अकरम खुशबुद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाहु व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه المسلم. إخواني في الله، إن من أعظم نعم الله تعالى نعمة الود والمحبة، وهي أساس كل خير، فإن المحبة والإيمان أمران متلازمان في قلب المؤمن تلازما مضطردا يزيد أحدهما بزيادة الآخر وينقص بنقصانه. الحب في اللغة نقيض البغض، وفي الاصطلاح قال ابن تيمية رحمه الله أصل الحب قوة في القلب تحرك إرادة الإنسان لتحصيل المحبوبات أصلا ودفع المكروهات تبعا، فتميل النفس إلى الشيء إن كان محبوبا وتنفر عنه إن كان مكروها. أيها الإخوة، هذه نصوص صريحة تدل على وجوب محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن المؤمن لا يستحق اسم الإيمان الكامل ولا يدخل في عداد المؤمنين الناجين حتى يكون الرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليه من كل شيء. وأما نفي الإيمان في الحديث ونفي لكامل الإيمان الواجب إذا لم توجد المحبة الراجحة على ما سواها من شائع المحبات، فإذا وجدت هذه المحبة على هذه الصفة الراجحة كان من اتصف بها معرضا للوعيد، لأنه خل بواجب من واجبات الإيمان لا يتم الإيمان بدونها، كما قال عبد الله بن هشام رضي الله عنه كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب فقال له يا عمر يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك، فقال له يا عمر فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها المسلمون قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. منها تعدم النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره من أعظم مظاهر حبه، ولذلك نرى أن الصحابة رضوان الله عليهم أكثر الناس حبا وتعظيما ليكون الرسول صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه. أندعو الله أن يوفقنا في أيها النجاة. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. माशाअल्लाह, ये थे अकरम खुशबुद्दीन जो बहुत ही उम्दा अंदाज में, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपके सामने अरबी में तकरीर पेश कर रहे थे। अब इसके बाद